بسم الله الرحمن الرحيم. زوارنا الكرام، اهلا بكم في لقاء الخاص الذي سنناقش فيه موضوع الذي اشغل الراي العام الوطني والدولي، وهو القنبله الفيسبوكيه. ونستضيف في هذا اللقاء كل من السيد فيصل المرسي، رئيس المنظمه المتحده لحقوق الانسان والحريات العامه، والسيد والزميل الاعلامي هيثم أزحف. اهلا بكم. شكرا. في البدايه سيد فيصل، هل ممكن ان تعرفنا بمنظمتكم؟ بطبيعة الحال أشكركم جزيل الشكر على الاستضافة. فيما يخص المنظمة المتحدة لحقوق الإنسان والحريات العامة بالمغرب، تأسست سنة 2009 بالضبط، شهر 4. المكتب الوطني يضم 25 عضو، عدد المنخرطين قرابة 500 منخرط. بالنسبة للمقر المركزي الوطني يتواجد بمدينة الناظور. الفروع نحن بصدد فتح مجموعة من الفروع على الصعيد الوطني، رغم توفرنا حاليا على بضع فروع في الجهة الشمالية للمغرب. بداية السيد فيصل، ما هو السبب الذي جعلكم تتابعون القصيرين القضائيين؟ بخصوص قضية القنبلة الفيسبوكية. نعم، بخصوص هذه القضية كما تفضلتم بالحديث، أصبحت قضية وطنية وقضية دولية، باعتبار أن وسائل الإعلام المحلية والوطنية والدولية كانت هذه القضية كالدسمة. الكل يريد أن يتسابق، من أجل ماذا؟ الله أعلم. بخصوص القضية قدمنا طلب فتح تحقيق لسيدوي العام في ابتدائية الناظور من أجل فتح تحقيق للقاصرين مخلوق الحياة العام وسط النهار وفي الشارع العام أمام إعدادية تعليمية. استجابت النيابة العامة لهذا الطلب وباشرت إجراءاتها. هذا ما لدينا. سيد فيصل، يعني عندما تطلبون بفتح تحقيق يعني مباشرة هنالك اعتقال؟ نحن لا نتدخل في القضاء. اعتقال أو الإفراج أو هذا ليس اعتقالا، بل حتى نكون قانونيين أكثر نطلبوا بإعطاء المراقبة القضائية وليس الاعتقال. لم يعتقل، لم توضع الأصل في أيديهم. هذو قاصرين تم التحقيق معهم من طرف عناصر الشرطة القضائية، أفصحوا عن القضية واعترفوا بمنسوب إليه. قدموا للسيد وكيل المالي بابتدائية الناظور فاعترفوا كذلك. أحالهم على السيد قاضي التحقيق قاضي الأحداث وطلب عرضهم على مركز حماية الطفولة بمدينة الناظور. نحن لا يمكن بتاتا أن نتدخل في القضاء أو فيما يقوله القضاء، لأنه ليس من شأننا. السيد قاضي التحقيق أو قاضي الأحداث اتخذ هذا القرار، نحن لا نتدخل فيه بتاتا. سيد فيصل، هل تسرعتم في رفع الشكاية في الموضوع لدى النيابة العامة؟ وما هي الأسباب التي جعلتكم تتراجعون عن قرار المتابعة؟ بالنسبة للتسرع، نحن لم نتسرع أبدا. لم نتسرع. أنا كرئيس منظمة وطنية أعمل برفقة مجموعة من مساعدي المحامين من أعضاء المكتب الوطني. تشاورنا. هذه المتابعة كانت على أساس كان واحد إلحاح، كيف كان إلحاح من طرف آباء وأولياء التلاميذ الذين اتصلوا بالمنظمة وقاموا بالتعبير عن مدى انشغالهم ومدى خوفهم على أبنائهم الذين يذهبون إلى المدارس. من ناحية أنهم مثلا حديث القنبلة الفيسبوكية هو في هذا الوقت أنه شيء عادي، ومن الناحية الافتراضية هو أنه الحب ليس بجريمة، ولكن بالنظر لمقتضيات الدستور المغربي اللي كيأكد على أنه المغرب دولة إسلامية وأن الملك محمد السادس هو أميرا للمؤمنين وحاميا من الملة والدين، وهذه يعتمدوا على أدلة وحجج دينية. يعني مثلا في قول الله عز وجل: إذا ابتليتم فاستتيروا. يعني ما كانش خاصهم يعني ينشروا ديك الصورة على الفيسبوك، هو فقط كان خاصهم مثلا يحتفظوا بها في جهاز الهاتف ديالهم أو جهاز التصوير. ولكن كاين آيات أخرى تقول أنه يعني مثلا أخوك المسلم وما عقلش على الآية بالضبط، كيقول مثلا إلا غلط أخوك استره، ما تزيدش أنه عاد
كما أسلفت الذكر أن هذه القضية كانت بإلحاح من الآباء وأولياء التلاميذ الذين اتصلوا بالمنظمة وأكدوا لنا عن انشغالهم بأبنائهم وعن خوفهم من أن يتطور الأمر إلى ما عقباه. بالنسبة للإشكالية ديال الأخر ديال القبلة ديال التصوير ولا ماشي التصوير، حنا ركزنا على أنه الأطفال القاصرين عندما تم البحث معهم من طرف الشرطة القضائية وعندما نشرت الصور في المواقع الاجتماعية الفيسبوك أو في المواقع الإلكترونية المحلية والجهوية والوطنية، ارتئينا أن نحتكم إلى القانون الجنائي المغربي الذي يقول في الفصل 483 أو عندنا قانون باين وصريح جدا. 483 ماذا يقول؟ الفصل 483 من ارتكب إخلالا علنيا بالحياة وذلك بالعدم المتعمد أو بالبداءة في الإشارة والأفعال. الإشارة والأفعال هما المنسوب إلى الأطفال القصير، يعاقب بالحبس من شهر واحد إلى سنتين وبغرامة من 200 إلى 500 درهم. ويعتبر الإخلال علنيا متى كان الفعل الذي يكونه قد ارتكب بمحضر شخص أو أكثر شاهدوا ذلك عفوا أو بمحضر قصير دون 18 من عمره أو في مكان قد تطلع عليه أنظار العموم. المكان الذي كانت فيه الأولى كان أمام إعدادية وسط النهار وفي الشارع العام، يعني الفصول ديال المتفاعل بين القانون ولكن كما هو واضح في فصل في القانون الجنائي تيقول يعني مثلا التعري وداك الشيء، القبلة ماشي تتسمى يعني إخلال بالحياء العام، يعني ولكن القبلة يعني مثلا تلقى واحد يقبل صديقه أو يقبل أباه أو يقبل أبنائه أو شيء. بالنسبة عادي شيء عادي القبلة اللي يديرهم ديالو يقول لك ندوزو مع رسولك حاجة عادية. مثلا بعدما تم اعتقال هاد القاصرين بهذه التهمة ديال الإخلال بالحياء العام، لاحظنا أنه نظمت واحد الوقفة احتجاجية يعني عن طريق البويسان والقبل أمام برلمان الرباط. بنظرك يعني لم يتم قمع أو منع تلك الوقفة، فلولا يعني مثلا الأخ البطل اللي كنسميه أنا بطل أمين البارودي، فلولا تدخله لمنع تلك الوقفة لكانت تحولت إلى ممارسة جنس مباشر. شنو الرأي ديالك؟ أخي هيثم، عندما أريد أن أصحح بعض الألفاظ بالنسبة للفارس فهو ليس مناضلا وأتحداه أن يكون مناضلا، لأنه عندما لا نقيس بالغيرة الوطنية، لا نحترم ثوابت والمقدسات الوطنية التي هي دم في عروقنا تجري. تربينا على أجدادنا أن نحترم الثوابت والمقدسات. ولكن مثلا فعلا أنه يعني كاين مقدسات دينية في الدستور، فلما لا يتم منع مثلا حركة مالي اللي هي ملحدة وابتسام الشكر هي من ضمن النشطاء في هذه الحركه اللي نظمت سابقا افطارا علنيا في رمضان المبارك، وفي الاخير نظمت وقفه البويسان حسب رايي انه الدستور المغربي هو فقط يعني القوانين الدينيه المذكوره في الدستور المغربي هي فقط يعني حبر على ورق، لم نرى اي شيء من ليس حبرا على ورق، انما كمنظمه صوتنا على الدستور بطريقة قوية جدا، صوتنا على الدستور وجندنا له 10,000 من المواطنين. وفعلا حتى أنا كنت مصوت على الدستور، لكن غير من ناحية أنه يعني بالنسبة للحبر على ورق نحن طالبنا وما زلنا نطالب بتطبيق القانون بإنزال فصول الدستور على الواقع. نحن ما زلنا ننتظر. كاين مثلا النسب المقدسات حسب ما رايته في القانون الجنائي يعدم كل من مس بالمقدسات. شو الراي ديالك؟ بالنسبه للاعدام نحن نتحفظ على قضيه الاعدام كمنظمه وطنيه، لا نقبل باعدام الاشخاص بعقوبه حقيقه. نحن مع العقوبه ولكن الاعدام نتحفظ بكل واقع. بالنسبه الوقفة التي تحدثتم عنها للابتسام الشكر هو ما يسمى بين قوسين مليون فارس.
بين ابتسام الشباب وسميها بين قوسين بين فارس. لماذا تسمى مجرد تسمية اسم التعريف اسم على مسمى. بالنسبة لهذه الابتسام الشباب هذه يعني دابا لا اسمح لي أحكي. شفنا دابا القانون الجنائي أنه يعني تعريف. دابا شفنا أنه تعريف وسط يعني في الأحياء العامة والأماكن العامة والأماكن العامة يعني كاين عقوبات. فلماذا تطبق هذه العقوبات على هذا السيدة وهذه الملحدة اللي كتسمى كما أسلفت الذكر التصريحات الصحفية جرت مع مجموعة ديال المواقع الإلكترونية الوطنية والمحلية. هذه الواقعة وقعت أمام الشارع الخميس بالربا أمام مؤسسة تشريعية اللي كتشرع قوانين. هذه إهانة للمؤسسة التشريعية. أولا كما أسلفت الذكر يتحمل المسؤولية وزير العدل الشخصية. أقولها وأكررها، وزير العدل يتحمل المسؤولية في تطبيق القانون. نحن صوتنا على الدستور لتطبيق القانون. ولكن واحد التصريح الأخير ديال وزير العدل هو يعني تيقول لك أنه أنا ما عنديش أصلا كاع الأخبار على اعتقال ولا على القبلة الفيسبوكية. يتحمل المسؤولية ديالو، يتحمل المسؤولية ديالو الأخلاقية والقانونية والتاريخية، لأنه أي تراجع من طرف السيد وزير العدل المحترم على القضية هذه أو ما يطبقش القانون أو السادة ووكلاء الملك، ومن يتحمل المسؤولية ديال هذا الشيء اللي وقع في الرباط ومازال كنسمعوا راه كينشوف فيه راه غدا حدا البرلمان ديال الشوال. أنا غنكونوا على تم الاستعداد، ما غاديش نخليو هاد المسائل قدام، ما غاديش نخليو فرصة لأعضاء الوطن واللي كيزرعوا الفتنة والبلبنة في المجتمع وكيزعزعوا عقيدة المسلم وكاين بزاف ديال الحوايج ما غاديش نسكتوا عليهم. ممكن تزيد توضح لنا ديك الوقفة ديال الشواذ آخر ما ورد المنظمة أنه ابتسام الشباب وكاريس ومن معهم هذه الكمشة ديال المرتزقة ديال الخونة هذا قال لك غيشاركوا على حسب ما ورد. قال لك غيديروا شي وقفة ديال الشواف حدا البرلمان. مازال غنتسناو، إلا عندنا شي معلومات حقا غيدير هذا الشيء حنا غنكونوا على الاستعداد باش نشوفوا قانونيا. حسب المعلومات اللي استوردتيهم فوقاش غتكون ديك الوقفة؟ حسب المعلومات ديال الشرجين راه كندير التنسيق مع البطل مكرر البطل والزميل والمناضل امين البارودي واحد الاصدقاء ديالي من حركه الشباب الملكي من مراكش بصدد السبت المقبل ان شاء الله غيكون عندي واحد اللقاء مع الزميل امين البارودي باش يكون عندنا واحد التنسيقيه وطنيه للرد ولردع هاد الخونه ديال الوطن واللي ما كيحترموش ثوابت والمقدسات الوطنيه. نعم سيد فيصل، عودة إلى الموضوع. أثناء التحقيق تعرض القصيرين للتعذيب عن أيدي العناصر الشرطة القضائية بمدينة النرويج. فماذا تقولون عن هذا وأنتم كهيئة حقوقية؟ كما كنعرفوا أنه مثلا التعذيب ولا شي حاجة غير باش يعترفوا، مادام يعني الأطفال أو المراهقين والقاصرين اعترفوا يعني في أول يعني دخل لهم مخفر رجال الأمن اعترفوا، يعني ما يحتاجوش أنهم يتعرضوا لشي تعذيب جسدي. بالنسبة لهذا المقولة اللي قلتي دابا، نعم قدمنا بطلب تحقيق لسيد وكيل الملك، كان برفقة الأستاذ المحامي نهائي الناظور رئيس لجنة الشؤون القانونية ديال المنظمة فيصل تنقير، كان معايا رئيس لجنة الشؤون والعلاقات العامة الأستاذ شكري بنلي محامي بالمنظمة كذلك. نحن تابعنا هذا من بدايته إلى نهايته، ماشي النهاية ديالو حيت مازال هذا ما ندوزش الكلمة ديالها. بالنسبة للمزاعم اللي في التعذيب من طرف عناصر الشرطة القضائية لم يتم تعذيبهم بتاتا وأتحدى لفظية لغوية بتاتا لم يتعرض القاصرين لأي تعنيف أو إجبار أو حتى شي حاجة. كان ظروف عادية ومسطرة عادية، تم الاستماع إليهم، اعترفوا بالمسؤول إليه وتم إحالتهم على النيابة العامة. في رأيك سيد فيصل من يتحمل المسؤولية فيما وصل إليه طرفي القضية من تدني الأخلاق؟ هل طرف الأسرة أم المدرسة أم المجتمع أو بالنسبة للسؤال كان سؤال وجيه حقيقة. من يتحمل المسؤولية؟ يتحمل المسؤولية الوالدين هما الأولى، ومن الوالد يتحمل المسؤولية ديال الأبناء ديالهم. كاين المدرسة، كاين وزارة التربية الوطنية، كاين المجتمع خصو يتحمل المسؤولية ديالو، كاين الأمن
كاين وزاره الداخليه، كلشي كيتحمل المسؤوليه في هادشي. بالنظر انا كنحمل المسؤوليه شخصيا السيد وزير الاتصال مصطفى الخفيف اللي سمعت انه توافق انه تنشروا مثلا مقاطع فيديوهات وشي مقاطع يعني تمس بالمقدسات الدينيه يعني. ولكن ما دخل السيد مصطفى؟ مثلا تنشر مثلا برنامج او عفوا مسلسل او هو بصفته هو وزير الاتصال هو المسؤول الاول عن القنوات التلفزيونيه الوطنيه المغربيه. تنشروا مسلسلات وافلام تعرض فيها قبولات، وبالفعل اي قاصد تيبغي يجرب داك الشيء اللي تيشوف في التلفزيون. شاف مثلا قبله في الفيسبوك او مقطع يعني تلفزيوني، هو فعلا في التلفزيون التلفزه المغربيه اللي تنقص بالضبط تيشوف مثلا مقاطع يعني لا تليق بدوله اسلاميه شان المملكه المغربيه، تيقول حتى انا نمشي نجرب نشوف شي بنت ولا يشوف صاحبته باش يجرب حتى هو. يعني الاعلام العمومي له دور في فعلا الاعلام هو الاعلام الوطني هو المسؤول الاول على هذا القضيه ديال القبله الفيسبوكيه. عرض لك زميلي هشام، هل كان الاعلام الالكتروني دورا في تطوير القضيه؟ ما اقصد الاعلام يعني اقصد الاعلام المحلي بمدينه الرباط. وعلاش انا نشوف عند واحد النقطه انه الاعلام الهدف ديالو انه يوصل واحد المعلومه للمجتمع المدني. ما نقدروش مثلا نكذبوا نشر مثلا نقول بالله راه موقع والو، ما نقدرش انا نكذب مثلا هما فعلا داروا خطا، وحنا بصفتنا مثلا اعلام محلي مدينه الناظور قمنا يعني بنشر تلك الصوره على اساس باش يكونوا هاد جوج اطفال او جوج مراهقين عبره للاخرين. لو لم يقم هذا الاعلام بنشر هذه الصوره لما رفعت المنظمه دعوه قضائيه لا سفيسر ولا ما رفعتش منظمه دعوه قضائيه وتابعوا هاد جوج اشخاص كان اصبح يعني الزنا حتى هو كاين في الدستور المغربي وزادوا في القانون الجنائي على اساس انه لا عقوبه على الزنا وممارسه الجنس تكون طريقه. الاعلام دائما كيحاول انه يقرب واحد الفكره تكون يعني خفيه، يعني مثلا ديك الصوره كانت فقط في الفيسبوك، يعني مثلا بنادم اللي ما عندوش فيسبوك يقدر ما يشوفش ديك الصوره، ولكن حنا كنوصلوا ليه كنقول له ها المجتمع المغربي فين وصل، ها المجتمع الاسلامي اللي تقولوا انه المغرب دوله اسلاميه ها فين وصلت. عودتني اليك زميلي فيصل، الولوج الى الصور عبر الموقع الاجتماعي الفيسبوك هل ليست تعديا على الحريه الفرديه لهؤلاء الاقتصاد؟ ابدا الصوره كانت تنشر عبر الموقع الالكتروني الفيسبوك، تناقلها مجموعه من الشباب ومن الاشخاص، لا نعتبر ذلك. هذا الكلام ديجا سمعته من واحد المحامي التي لا يليق انه يقول لك كلام انه حسبها مثلا تجسس هو انه اذا قمنا مثلا باختراق الحساب وشفنا التصاور اللي عنده يعني مخفيه، ولكن هذا الشخص هو اللي نشرها وبلا بيبليك يعني تيقول هو كيفتخر براسه. والفيسبوك اصلا ما عندوش شي قانون تنظيمي باش تسمى هذا تجسس ولا شي حاجه. عطيني شي قانون تيقول لك انه الا شفتي تصويره في فيسبوك يسمى تجسس. نعم زميلي، هل تسيت وانا مثلا نعطيك واحد المثال، مثلا حنا كنديروا هنا الحوار الا نشرناه مثلا في اليوتيوب يشوفوا شي واحد اخر نسميوه هذاك جاسوس كيتجسس ونفس الشيء كيتسماش تجسس. نعم زميلي فيصل، هل تسيت الضوء من قبل الاعلام الاجنبي على هذه القضيه هو بمثابه استهزاء بالقضاء المغربي ام انه موضوع بالاهميه بما كان يستحق من العرض والنشر؟ بالنسبه للمواقع الالكترونيه او المكتوبه الدوليه كان لي مجموعه من التصريحات مع مجموعه من المواقع الدوليه على مجموعه الطرق الاوروبيه او المحليه. كانت اغلب الاسئله حول كيف لمنظمه حقوقيه وطنيه تدافع عن حقوق الانسان ان تنصب نفسها طرفا مدنيا وانطق مع الحريات وشي كلام بحال هذا الشيء. كنقولوا لهم حنا حق المنظمه حقوقيه وطنيه، كاين قانون دولي، كاين منظمه ديال حقوق الانسان دوليه، ولكن ماشي يجي واحد يفرض عليا واحد القانون وانا عندي قانون داخلي، علما ان القانون الدولي كيلزم احترام القوانين الداخليه اولا. عندنا دوله اسلاميه في الدستور، عندنا الدستور، عندنا قانون جنائي مغربي، عندنا الفصول ديالو كيخص كل واحد كيطبق عليه.
ما كاينش شي واحد فوق الاخر. كلشي كيطبق عليه نفس القانون اللي صوتنا عليه داروا المؤسسات التشريعيه المغربيه. بالنسبه للقضاء المغربي المواقع الالكترونيه ولا الصحافه الدوليه بغات تستهزأ بالقضاء المغربي، واكيد ان القضاء المغربي تحت القياده الملكيه الساميه لصاحب الجلاله امير المؤمنين كان تفتح واحد الورش ديال اصلاح القضاء. انا طالبوا به تسريع تنزيل القوانين ديال الدستور، القوانين التنظيميه، اعاده القانون الجنائي المغربي تصدر من جديد يدرس. بالنسبه للي بغاو يستهزئوا بالقضاء المغربي ما هما الا واحد كيمشي واحد الحفله ديال اعضاء الوطن. كاين جهات كافيه من قبيل دولة الجزائر ومن معها من مرتزقة البولوزاريو رحمة الله عليه. الباليو على ما اعتقد كما يندون في الفيسبوك الجزء باليو. سيد فيصل إنش في رابع سؤال إن تتبع الشأن المحلي بنظر يعتقد من أولويات جمعيتكم لا تقف عند حد قضية القبلات ولا ندري حولها فقط، وما هي أولويات جمعيتكم خاصة وأن المنطقة تعرف فسادا أخلاقيا أمنيا قضائيا وحتى اقتصاديا. فسؤالي يتم فما الذي جعلكم لا تتعرضون لهذه الملفات؟ يعني هناك سؤال ربما لا أعرف، ربما أن مجموعة من الأشخاص لا يعرفون المنظمة جيدا. حقيقة نقدر موقفهم، لكن كما أكدت سالفا وأكد أن المنظمة تتابع الشأن المحلي والوطني باستمرار، وكانت لنا مجموعة من المبادرات إنسانية اقتصادية أمنية اجتماعية فيما يخص ديال الحماية من أنفوس الخنازير آنذاك، بالنسبة لمحاربة الجريمة، بالنسبة لحوادث السير، بالنسبة لمجموعة ديال القضايا تطرقنا لها حتى الأمنية. بالنسبة للسؤال ديالك تعرف المنطقة احتلالات أمنية؟ لا أعتقد هذا بتاتا. المنطقة الأمنية بالنظر تحت الرئاسة الحالية ومن معه يستحقون كل التنويه. يعني مؤخرا خارج موضوع بين قوسين سمعنا ان هناك حافلة تذكر بعض الاشخاص انهم تلقوا اعتداء، يعني شي 15 يوم مشينا واحد التوبيس وجدوا واحد العصابه وقطعت لهم في الطريق. بالنسبه لحل الاحداث هذه عاديه جدا فيما مشيتي في دولة العالم تعتبره اختلالا امنيا؟ لا، اختلال امني ليس اختلال امني. لا يمكن ان نحكم على قضيه او حادث في مكان معين او في جهه معينه نعتبره اختلالا امنيا. لا يمكن بتاتا. مشيتي نيويورك، مشيتي لاس فيغاس، مشيتي لباريس، كاين عصابات مافيات، اتحدى بمعنى الكلمه مافيات وعصابات مسلحه فرقه ديالهم باخر من التمويل. المغرب الحمد لله عندنا جهاز امني متمكن، عنده الكفاءات ومن الاجهزه المغربيه هي الاقوى عالميا. الحمد لله كنفتخروا بالجهاز الامني اللي عندنا في النظر في المغرب عموما، رغم بعض الاختلالات البسيطه لا يمكن ان نعتبرها اختلالات كبيره، ولكن هذا هو واقع. وكياخذوا الموقف ديالهم، عندهم حتى هما خصاص في الاخر، عندهم لوجيستيك ناقص عندهم، ولكن كيديروا مجهود. الله غالب الله غالب. انا شغل شويه قلت انه منظمه مثلا منظمه ديال الحقوق الانسان هي منظمه حقوقيه، وكما كنعرفوا انه 20 فبراير هي حسب تصريحات النشطاء ديالهم يدافعون على حقوق الانسان ويطالبون بالحريه العامه. ما الذي جعلك تحتج وتخرج في مسيرات واحتجاجات ضد هذه الحركه بين قوسين حقوقيه؟ بالنسبه لاخي هيثم سؤال وجيه جدا وحيوي. المنظمه المتحده لحقوق الانسان وحريه العمل بالمغرب كانت اول منظمه في المغرب دعت الى وقفه تقدير حقوق المالك، واول منظمه على الصعيد الوطني خرجت ضد 20 فبراير، وعندي راه هادشي موثق ماشي هضره موثق، عندي الكاشي ديال السلطه. واول منظمه حقوقيه شاركت بقوه وبكثافه جدا في التصويت على الدستور. بالنسبه للكمشه ديال 20 فبراير هما اعضاء الوطن، بدليل ان الشعارات ديالهم في الاول كانت اصلاح وهذه ولكن تبينت النوايا ديالهم خبيثه جدا،
هنالك أجهزة أخرى كمثلا كوكالين رمضان أو تدخل جماعات العدل عندما يتحدثون عن حقوق الانسان والحريات وهذا واش دخلوا هما في السياسه؟ اسقاط النظام. كانوا يطالبون باسقاط النظام من الاصلاحات السياسيه ولينا باسقاط النظام. انا مازال كنتذكر جيدا زياره سيدنا الله يسره اقليم ناظور. كنت عضو ضعيف اتزعم الحركه ديال 20 فبراير. ضد 20 فبراير. حركه 20 فبراير. الحركه واش كتزعمها باسم المنظمه ولا باسم الشخص؟ كان شخص وكان منظمه جوج. كان واحد الحاجز امني هذيك مشات 20 فبراير واقفين ليه حنا واقفين اذا بالغباء يهب هو جاي بوصول اليدين وجدوا هذه الاهانه المقدسه ديال الدوله شخص مالي شخص مقدس يجب ان نحترمه. عندي واحد الكلام اللي تنقولوا المغاربه جميعا اقسم لكم يمينا لا يدير ولا مشى سيدنا قالوا لي يقتل الصومال وزيد لا حفظناهم. واكد لكم يمينا على هذا الشيء. انا خديم الاعتاب الشركه. انا خديم الاعتاب الشركه. هذا الشيء أنا هذا الشيء اللي قلت يعني غادي يبقاو حاصل واش درت عليه شي دراسة ولا أنهم من محض رأيك الشخصي هذا واقع ما كنعرفوا العقليه ديال المغاربه كنعرفوا الممارسه ديالنا. الحمد لله 1994 وانا دخلت في السياسه كنت مازال كنقرا السياسه في النقابه في الحزب الجمهوريه. واحد النقطه بصفتي انه كنت ناشطا سابقا في حركه 20 فبراير. اكتشفت انه يعني هو بالفعل انه حركه 20 فبراير هي حركه شعبيه من بحق اي واحد انه يدخل سواء كان يدافع عن مصلحته الشخصيه او مصلحه جماعيه او مصلحه ولكن الاغلبيه يدافع عن مصلحه شخصيه. كما تلاحظون كما اكتشفت انا انه السبب ديال يعني 20 فبراير ما بقاش كما كانت. 20 فبراير في الاول كانت كتخرج مثلا على الاصلاحات هذا الشيء وفي نفس الشيء انه كانت عندهم واحد الموقف ضد النظام. عندهم واحد موقف ضد النظام الملكي باكمله. ولاحظت انه دخلوا واحد مجموعه من اعضاء الاحزاب السياسيه في هذه الحركه. وكما كنعرفوا انه الاحزاب السياسيه هي جزء لا يتجزا عن النظام. يعني ما يقدرش مثلا النظام ينقلب على النظام. هذا هو السبب اللي خلى 20 فبراير طيح ما تبقاش يعني كما كانت. بالاضافه الى الى انضمام مجموعه من المرتزقه اللي خلتني انا انه نمسح من هذه الحركه وانه اكتشفت مجموعه من يعني شي حوايج ماشي في المستوى داخل هذه الحركه. عودة إلى الموضوع زي اللي لقيته سؤال تجيبنا عنه. بما أن المجتمع المغربي له خصوصيات معينة من بينها احتكاكه للمرجعية الإسلامية، ألا ترون أن تعاطي مؤسسة قضائيا في التعامل مع قضية القبلة الفيسبوكية تعاطيا صائبا بحيث أنه يرعى الجانب الشكلي للدستور المغربي؟ هذا السؤال من طرف الزميل بدر أعرب على الموقع الاجتماعي فيسبوك. بالنسبه للقضاء حقيقه كان من الواجب انه هو يبادر باش يتابع كل من اخذ بالحياه العامه. النيابه العامه ما غاديش تسنى الامم المتحده ولا باش يجي يقدم شكايه. النيابه العامه كتلقى الشكايه وهو جاي. النيابه العامه في المغرب مع كل احتراماتي للساده وكلاء الملك والساده وكلاء العامه من المسؤوليه ديالهم التاريخيه اولا لانه اي متصل به يعني التاريخ المغربي. دابا بالنسبه للقضايا اللي كتهم الشارع المجتمع المغربي سيكتب لهم بميدان من الفخر والاعتزال في السجل للوكلاء العامون ووكلاء الملك لانه قاموا بمعاقبه اشخاص خرجوا عن القانون او كمان خرجوا عن القانون. كل من خرج عن القانون يجب ان يعاقب. نعم زميلي الإنسان ويضيف نفس الشخص. هل يسوغ لنا القول أن التدخل الدولة مسنود إلى المرجع الدستوري بمعنى كان لابد من التدخل أن يكون الدولة ليست في صميمها القانوني للتوجه العلماني لائكي محض على الأرض؟ بالنسبة للدولة عندها المؤسسات ديالها الدولة خصها تكون المسؤولية ديالها. هي المعنية بالأمر أولا
لحقاش ما كان شي حاجه اللي كتمس المجتمع، كتمس الافراد والشركات او كيفما كان نوع الجهه كيتعرض الامن ديالو او العائله ديالو شي واحد ولا هذا، خص الدوله تحميه. نورمالمون الدوله خصها تحمي المواطنين ديالها وتدافع عليهم وتوفر لهم شروط العيش ولا والكرامه ديالهم والشرف ديالهم، تحمي لهم الشرف ديالهم. هذا واقع عليه اجماع دابا. نعم زميلي فيصل، في تقديرك الشخصي هل تعتقد أنه في حال عدم اتخاذ الدولة لأي تعريف قانوني إزاء القضية كان وسيكون له تداعيات أخرى من قبيل استنكار التيارات الإسلاموية بالمغرب وفي مقدمتهم جماعة العدل والإحسان؟ أنا غنجي من آخر سؤال. بالنسبة لجماعة العدل والإحسان أنا شخصيا لا أعترف بها. أنا شخصيا لا أعترف بها. دوش حتى هما بيناتهم غادي يتفاهموا عادي، ما عندهمش مين قانوني باش الدولة تحط لهم البيبان. أجوا مرحبا بكم، جيبوا الدوسي ديالكم، ديروه، القانون الأساسي ديالكم، كونوا حزب، كونوا جمعية، كونوا. أصلا لا يعترفون بالأحزاب ولا يعترفون. التوجه ديالهم متشدد، حنا كنعرضوهم أصلا. الجماعة العدل والإحسان المغرب كنعرفوها جماعة متشددة، توجهات متشددة. أنا شخصيا حبذا لو يتم سحب هذا السؤال. زميلي فيصل، كآخر سؤال وسنختم وقتا مناسب. سمعنا مؤخرا أنكم تعتزمون على رفع دعوى قضائية ضد المسمى ابتسام الشجر أو كما قلت مريم فارس، والمسمى فارس على خلفية الوقفة التضامنية بالحكومات أمام البرلمان التي قاموا بتنظيمها قبل أسبوع على ما أعتقد. صحيح. مرة إن شاء الله. لم تقدموا أي دعوة قضائية؟ لا، إن شاء الله عاد كاين العيد، أيام العيد نستدعو وكالة الملك في الاستراحة، يشوفوا حتى هما يعيدوا شوية، لا حتى هما مواطنين. نعم. إن شاء الله سنعود إلى النظام من أجل أولا نمشي كاية من أجل هاد جوج الأشخاص هادو اللي قلتي دابا عاد التحرير عن الفساد، عقيدة المسلم، إخلال بالحياء العام وما شابه ذلك من الرفض. بالنسبة لهاد جوج العناصر نحن سنحمل المسؤولية للدولة. الدولة كتحمل المسؤولية ديالها، حيت هاد جوج الأشخاص اللي ذكرتي دابا عاد أنا أعتبرهم واحد جوج ديال البعوضات كيتمشاو في واحد المجموعة ديال الشعب ديال 40 مليون تقريبا. هادو جاو ما نعرفش من شي جهات الله أعلم ولا ما في الدول هنا، يجيو يديروا البلبلة يديروا الصداع. أنا كنستغرب المؤسسات التشريعية لم تصدر أي بلاغ على هادشي اللي وقع لها دابا. الباب ديال الملاعب والنار كتهان كرامة ديال مجلس البرلمان، لكن حتى شي حاجة ما قالها. هذا دليل على انعدام القوانين الدينية بالدستور الزمني. هذا دليل تام. يعني هذا ما يؤكد على أن القوانين وفعلا كاين القوانين الدينية في الدستور، لكن هو مجرد حبر على الورق. ها أنت رجعنا حتى ديك الهضرة ديال الحبر على الورق. هذا دليل قاطع على انعدام القوانين الدينية في المملكة المغربية بصفة عامة. السي فيصل، ممكن تهضر لنا شوية على الإجازات ديال المنظمة ديال الحقوق الإنسانية تاعنا؟ الناس درتو ديك الإنجازات كاينة بزاف الإنجازات لهم. كاين كيما قلت لك ديال الوقفة التضامن مع سيدنا الله يسرو، أول واحد أول منظمة بالنسبة للتحدي ديال الحركة الكمشة ديال 20 فبراير، بالنسبة لمجموعة ديال المبادرات الاجتماعية اللي درناهم، بالنسبة لسميتو التصويت على الدستور، بالنسبة لمجموعة ديال البيانات ديال التنديد والاستنكار على قناة الجزيرة اللي كانت كتحرض بالنسبة للثوابت والمقدسات الوطنية الصحراء المغربية. هنا طلبنا مرارا وتكرارا بأنه تقطع العلاقة مع قناة الجزيرة. دابا هما غيهضروا يقول لك عبد فيصل كيهضر في الصحافة، كيهضر في الصحافة. حنا كمنظمة حقوقية وطنية وكنأكد لكم هذه منعزة الشريفة فيصل مرسيح ناقش معايا فاش ما بغيت توصل لي الثوابت والمقدسات الوطنية لا نقاش مع فيصل مرسيح. وأكد لكم من هذا المنبر لا نقاش بتاتا.
لأنه خطوط حمراء يجب أن تقطع كما قال سيدنا أن تكون مغربيا وتكون خائنا. هذا الكلام ديال سيدنا أنا كنعتز به وكنفتخر. سي فيصل بغيت نسولك يعني فين كانت المنظمه ديالكم وقت اطلاق سراح البيدوفيل المسلم دانيال الذي اقدم على اغتصاب 11 طفل مغربي؟ نعم. لاحظنا يعني غياب المنظمه ديالكم لا بخصوص بيانات او بلاغات او تدخلات من سيدتكم المحترم. هذا الملف هذا سؤال عفوا هذا سؤال طرح لي بزاف ديال المرات. كما جرت العاده ان المنظمه لا تتسرع في اتخاذ القرارات ديالها. وانا شخصيا عندي مجموعه ديال الزملاء ديالي المناضلين الوطنيين الغيورين خدامين معايا في المنظمه، نحن لا نتسرع. عندما اطلق الصفاح هذا المجرم كان عن المنظمه كانت واحد اللجنه كيترأسها واحد السيد مع المنظمه على اساس جمع المعطيات ديال الملف كيفاش علاش شنو وقع. واذا بالبلاغ الملكي يصدر بيانات توضيحيه اكتفينا بهذا القدر. كيتصدر واحد البلاغ من واحد المؤسسه من ديوان ملكي هذا لا يعني فيه الكفايه استدرك الخطا وهذا صافي لا تقبلنا بصدر رحب. لكن علاش نسخنوا المسائل ونكبروا هذه علما ان المغرب كاين بزاف ديال اعضاء الوطن راه حاضرين. ما داعي باش هذا الموضوع ياخذ قسم القيمه ديالو. المغرب ولا عنده اعداء وطن، جميع الدول عندها اعداء وطن. قبل ان نختم زميلي هذا سؤال تريد ان توجهه إذن المتتبعين شكرا لكم على حسن الإصغاء. كان معكم في إعداد وتقديم محمد الإخليفي، ووراء الكاميرا الزميل محمد عادل. شكرا لكم.